جوزي اسمه جان وشاب كتير حلو، حبينا بعضنا وعشنا هالحياة كانت حلوة. لما تجوزت كان عمري 14 سنة. أول شي بقوم الصبح، أنا كتير بهتم بالبيت وبهتم بالأشخاص اللي عايشة أنا وياهم، وخاصة جوزي. بقوم حضر له ترويقة وكل شي وبروح على الشغل. على طول بيجي بظبط له أغراضه لأنه هو كتير مرتب، هيك على طول بظبطهم. أول مرة بس ظهرت أنا وجوزي. قمت لبست سكروينة كعب عالي لميع سودا كتير حلوة، ولبست فستان ضيق هيك له سحاب. حطيت حمرة شوي مش كتير لأنه كان ممنوع، وحطيت حلق، وشعراتي لفيتهم عملتهم كعكة، كان شعري لون بني فاتح مش أشقر. هلا على كبر لأنه صار في أبيض صرنا نصبغ ونشقر، بس بالقبل ما كان هيك. بس عن جد عن جد كتير كتير بحب الجمال. أنا وعم بلبسه هيك بس قلبي عم بدق، ودق الباب وفات طلع هيك فيي، يعني كتير انعجب فيي وأنا كمان كتير انعجبت فيه. بحب كتير طلع على البحر اتفرج عليه، لأنه أول مرة ظهرت مع جوزي كان مشوار على البحر، تفاجأت يعني كتير تفاجأت وكتير انبسطت إنه كيف رحت أنا وياه على البحر. كان ممنوع بالبيت نروح على البحر. بلدي لبنان يعني بجنن. بنزعج من الفلسطينية لأنه كمان عايشين بلبنان، لأنه في أسباب بتخليني إني أكون مزعوجة منهم. أكيد بسامح لأني مسيحية، سامحت، وبسامح الفلسطينية لأنه إزيو جوزي وإزيو اللبنانية كلها وإزيوني إلي كمان. وين ما بروح أنا عطول بتذكر الأشياء اللي كانت منيحة ومش منيحة. الإنسان ما عنده إلا الذكريات، وخاصة الذكريات اللي هي بترافقه كل حياته.